الحكاية كاع ما تخلصش هادية والله العظيم. الخريطة تاعهم خو يديرها طويلة، يديرها مدورة، يديرها كروة، يديرها كيما حب. هادي كاع حكاية تاع ماتش والله. كان دخلوا normal وما صراتش كاع هاد البلبلة وكدا. تزيد تكبر شوية يدوا الماتش forfait و l'USMA ما كان لا demi-finale لا finale لا والو. حنا حابين ندو les titres، غير l'USMA اللي راه يتشرف في l'Afrique. بصح ما باليش هم يخلطوا لها يا خو هاد العفايس تاع السياسة، ومنا كان تخرجوهم من البالون والله غير تزيد تحلى. حنا ماذا بينا شغل هاد العفايس يحبسوا، نوضو نرقدو بها يا خو. ماشي قال زعما ماذا بينا نشوفو titre مور titre. خلاص حنا خليناهم مولودية CRB دوك JSK، خليناهم يلعبوا غير تما في الجزائر. حنا نشرفو في البلاد. انا غير les titres الواعرين خو، نجمة مور نجمة، ان شاء الله نزيدو ندو الثالثة. بصح العفايس تاع منا الله يسهل.